الفرن بتاعك بايظ وعايزه تعملي لاولادك حاجه حلوه او مكسله تشغلي الفرن، تعالوا بينا النهارده نعمل احلى كيكه شوكليت على عين البوتاجاز. حاجه كده اخر جمال، حد يصدق ان الجمال ده كله معمول كده على عين البوتاجاز من فوق؟ والاحلى من كده ان هي ما بتاخدش وقت، في تلت ساعة بس بتكون جاهزة معاكي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وعملنا لها صوص كده شوكليت، حاجة كده في منتهى الجمال. الكيكة هشة ولذيذة كده زي ما انتوا شايفين شكل الكيكة من جوه عامل ازاي. كيكة هشة كده وطعمها خطير. بعد الطريقة دي بإذن الله هتنسى أي كيكة بتخش الفرن، وما عدتش هتعملي غير اللي بتتعمل على عين البوتاجاز باتنين بيضة بس وكوباية ونص دقيق، يعني حاجة كده آخر توفير. يلا بينا نخش نشوف المقادير. بس لو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملوا متابعة للصفحة عشان يوصلك كل جديد. معانا هنا المقادير كده زي ما انتوا شايفين. معايا كوباية من السكر، كوباية من الحليب، كوباية الا ربع من الزيت، 2 بيضة، نقطتين 3 كده من الفانيليا السايلة او الفانيليا البودر، الاتنين شغال. معانا نص معلقة صغيرة من الكربوناتو والكاكاو علشان نعمل الوصفة بتاعتنا. ومعانا معلقة من الكيك شيف، يعني معلقة كبيرة كده من الكيك شيف. واحدة هتستغرب وتقولي انتي بتحطي كربوناتو على الكيك؟ الكربوناتو بيخلي الكيكة هشة كده وجميلة. انا ما بعملش كيك من غير ما احط فيه كربوناتو خالص، بيتفاعل كده مع البيكنج باودر وبيدي هشاشة كده للكيكة في منتهى الجمال. جبنا هنا بقى كده الخلاط عشان نعمل الوصفة بتاعتنا، يعني مش هنحتاج مضرب بيض خالص، يعني اللي ما عندهاش مضرب بيض هتبقى مبسوطة قوي بالوصفة دي. نزلنا كده بكوباية السكر وكوباية الحليب وكوباية الا ربع من الزيت، وجبنا بقى الكاكاو وحطينا 4 معالق صغيرة من الكاكاو الخام اللي هو ما يعادل معلقتين كبار هرميين كده من المعلقة الكبيرة. ونزلنا بقى بالكلام الجميل ده كله كده في الخلاط، وضربنا كده الصوص لحد ما يبقى معانا تقيل. هتقولي لي ما حطيتيش نص كوبايه كاكاو بقى ولا حطيتي كميه كاكاو كبيره ليه؟ هقول لك الصوص زي ما انتوا شايفين كده بالاربع معالق الصغيرين ضرب وبقى معايا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. اللهم بارك. والصوص تقيل اصلا، يعني انا لو كنت زودت كاكاو اكتر من كده الصوص كان هيبقى تقيل قوي زياده عن اللزوم. طبعا الكاكاو غالي واحنا بنعمل حاجه موفره على قد الايد. جبنا كده الكوبايه وفضينا كوبايه الا ربع كده زي ما انتوا شايفين من الصوص. انا ما حبيتش اخد كميه كبيره قوي من الصوص عشان انا عايزه الكيك كده يكون طعمها حلو. اخدت كوبايه الا ربع كده من الصوص وركنتها على جنب، وفي الخلاط نزلت بالفانيليا والبيض وشغلت الخلاط كده زي ما انتوا شايفين. الصوص بدأ يفك معانا كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده بسبب ان احنا ضفنا البيض، وبقى معانا بالشكل ده. نزلنا بقى كده في البوله بالخليط الجميل ده ونزلنا عليه بنص معلقه صغيره من الكربوناتو، وحطينا المعلقه الكبيره اللي هي الكيك شيف، ونزلت بكوبايه ونص كده من الدقيق. هتقولي لي كوبايه ونص، اقول لك كوبايه ونص كفايه قوي. ولو لقيت القوام تقيل زي ما انت هتشوفيه تقيل دلوقتي، هنبدا ان احنا نخفه بشويه صغيرين من الحليب علشان القوام بتاعه كده يخف معانا شويه، لان القوام كده بتاعه تقيل. طبعا انا حطيت رشه من الملح، والمقادير كلها هكتبها لكم في اول تعليق ان شاء الله. هنجيب بقى المضرب اليدوي. طبعا المضرب اليدوي دي موجوده عندنا في كل بيت. هتبداي ان انت تضربي كده الكيك زي ما انتوا شايفين لمده 10 دقايق او اكتر لحد ما القوام كده يبقى معاكي هش كده وجميل. انا طبعا ضفت زي ما انتوا شايفين كده حوالي 4 أو 5 معالق كده من الحليب، بس تدريجيا ما ضفتهمش مره واحده، اللي هو كل شويه كده بقيت اضيف معلقه واقلب كده زي ما انتوا شايفين عشان اوصل للقوام اللي انا عايزاه. ان القوام كده هيبقى تقيل معانا قوي، والكيكه هتطلع معانا مكتومه كده، مش هتطلع معانا هشه. الكيكه لما بيبقى تقيل القوام بتاعه بيبقى مكتوم. حتى في ناس تقولك مثلا انا حطيت الكيكه وعملتها بنفس مقاديرك، ليه بقى طالعه مكتومه؟ لان الكيك ما بيبقاش تقيل قوي، القوام بتاعه ما بيبقاش تقيل. شايفين القوام بتاع الكيك بيبقى عامل ازاي؟ سايل كده نسبه معينه، اللي هو مش تقيل قوي ولا خفيف قوي زي عجينه الكريب، لا طبعا بيبقى تقيل كده بالقوام والشكل اللي انتوا شايفينه ده. شايفين القوام بتاعه تقيل ازاي؟ لكن القوام في الاول كده كان هيبقى معانا يعني كيكه مكتومه كده، مش هيبقى معاكي كيكه هشه. تاخدي بالك من الخطوات دي كلها هتطلع معاكي الكيكه في منتهى الجمال. جبنا بقى كده المجات بتاعه الشاي اللي هي من طقم البايركس. عايزه بقى تحطي طقم الاكروبال الازاز، على فكره انا هحط برضو ازاز دلوقتي، مفيش حاجه هتفرقع منك باذن الله، لان احنا هنعمل خطوه دلوقتي هتحافظ على الكوبايات دي. هتملي الكوبايه لحد نصها بس، ما تزوديش اكتر من كده، لان لو مليتي اكتر من كده الكيكه هتطلع منك خالص كده على الوش ومش هتعرفي تحطي الصوص ومش هتبقى حلوه. لحد النص بس. وفي خطوه هنا انا نسيت اعملها، ان انا ادهن الكوبايات ديت بدهنه كده بسيطه من الزيت، ما تنسيش انت تعمليها بقى.
انها دهنه كده بسيطه من الزيت، بس الحمد لله هي ما لزقتش معايا وطلعت معايا في منتهى الجمال. بس الاحسن ان انت تدهنيها دهنه من الزيت. زي ما انتوا شايفين كده مليت الاكواب لنصها وبدات ان انا اخبطها كده على ايدي خبطتين كده علشان اي فراغات فيها الكيك تنزل كده في الفراغات واي هوا يطلع منها. اللهم بارك، الكميه عملت معايا 6 اكواب من الشاي كده زي ما انتوا شايفين اللي هي اكواب الشاي بتاعه الطقم، وهي عملت معايا نص كوبايه من كوباياتنا اللي هي العاديه. انا برضو حبيت اعملك في كوبايه عاديه اهيت علشان تشوفي ان هي لو انت ما عندكيش الكوبايات ديت تنفع تتعمل فيها عادي، ما تخافيش. وعلى فكره ممكن تنفع في صينيه، بس الكوبايات بتسرع السوا بتاعتها شويه وبتخلي الوقت بتاعها يكون اقل. جبت بقى براد ميه سخنه كده بتغلي ونزلت كده في الحله زي ما انتوا شايفين، رصيت فيها الكوبايات. طبعا هترص في حله علشان لما الكيكه كده تعلى براحتها ويبقى عندها مساحه كده ان هي تعلى. جبنا كده غطا الحله ولفيناه كده بالفوطه زي ما انتوا شايفين. لفيناه بالفوطه ليه؟ علشان يحفظ لنا كده البخار اللي هيطلع كده، الفوطه هتحتفظ بيه وهتسوي لك الكيكه بسرعه. شايفين بقى انا شغلت النار هاديه خالص، حبيت اوريكم النار شغاله على قد ايه علشان كده ما تعليش النار منك وتتحرق. اللهم بارك، بعد ربع ساعه بقت معانا بالجمال والحلاوه اللي انتوا شايفينها دي. انا وانا بفتح الحله انبهرت. طبعا اختبرتها بسكينه، لقيتها لسه محتاجه كمان حوالي 5 دقايق او 10 دقايق. سبتها لحد ما السكينه طلعت نضيفه خالص. هي اخدت معايا اقل من نص ساعه، كملتش النص ساعه اصلا، حوالي تلت ساعه كده. طبعا طفيت عليها النار وسبتها تهدى خالص في الميه بتاعتها، وبعد كده شلتها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وبقى معانا اللهم بارك احلى كيكه. الكيكه طعمها خطير وشكلها يفتح النفس كده. جبنا بقى الصوص اللي احنا كنا راكنينه على جنب، اللهم بارك كده في منتهى الجمال. بدات احط معلقه صغيره كده على كل فنجان ونزين كده بكرات من الشوكولاته كده، حاجه كده بس تخلي الشكل كده يفتح النفس وتخلي العيال كده تاكل وهي مبسوطه. والله انا اولاد انبهروا من الشكل، هم اساسا بيموتوا في الشوكولاته فما بيصدقوا اعمل لهم اي حاجه بالشوكولاته كده بيعملوا لها احتفال. اللهم بارك، حطيت الكميه كده كلها زي ما انتوا شايفين، وكمان اتبقى معايا صوص، يعني اتبقى معاكي صوص كده بقى لو عايزه تزودي كده، بس ما حبيتش ازود اكتر من كده لان لقيت الصوص بينزل كده من على الجنوب بتاعه الكوبايه. جبت بقى الكرات دي، عايزه بقى تجيبي كرات بيضه، عايزه تجيبي كرات شوكولاته، كرات ذهبي، اي حاجه انت عايزاها حطيها. مش عايزه تحطي على فكره تقدري ما تحطيش خالص، يعني مثلا لو انت بتعملي الوصفه وكل حاجه موجوده عندك بس الكرات دي مش موجوده، مش هتعملي الوصفه، لا طبعا هتعمليها وهتبقى في منتهى الجمال. الشكل يفتح النفس والطعم خطير. اهم حاجه تستعملي كاكاو اسباني نضيف علشان بجد الكاكاو بيفرق في طعم الكيكه جدا. يعني ممكن تطلع معاكي هشه وجميله كده وتطلع معاكي ناجحه بس يطلع طعمها مش حلو وتيجي تكتشفي في الاخر وتقولي ايه السبب. هقولك الكاكاو عاد مغشوش في السوق اليومين دول كتير، فتاكدي ان الكاكاو اسباني كده ونضيف عشان بجد بجد بيفرق في الطعم قوي. شايفين بقى اللهم بارك الكوبايه اللي احنا عملناها، يعني حاسه ان الكوبايات علت اكتر كده كمان عن المجات زي ما انتوا شايفين كده. اللهم بارك، حاجه كده خطيره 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 بجد. انا ما عدتش هشغل الفرن تاني، احنا هنوفر الغاز كده في الفرن، نسيبه كده للمخبوزات والقرص والكلام ده، ونعمل كيكات كده على النار. في نص ساعه كده بتكون جاهزه معاكي، هتضربيها في الخلاط وتحطيها كده في الكوبايات على النار، وفي منتهى الجمال بتكون جاهزه معاكي كده، والشكل والطعم خطير. شايفين بقى الهشاشان من جوه، ده نتيجه الكربوناتو والمعلقه الكبيره الكيك شيف اللي احنا حطيناها. برضو ما تكتريش كربوناتو قوي، نص معلقه صغيره بس. شايفين بقى من جوه عامله ازاي هشه كده ومستويه وجميله. هدي عليها النار وسيبيها تستوي براحتها خالص عشان ما تلاقيهاش علت معاكي ومعجنه من جوه. تمام، قلتلك النهارده كل الاسرار اللي هتخليها معاكي ناجحه وخطيره. اتفرجي على الفيديو كده كويس وشوفي المقادير وشوفي انا بقول ايه، وهتطلع معاكي في منتهى الجمال والحلاوه. شايفين قوام الكيكه عامل ازاي؟ هش كده وخطير خطيره وطعمها جميل قوي، وبتبقى مسكره كده لاننا بنبقى حاطين لها سكر زياده، بنبقى حاطين لها كوبايه من السكر، فبتبقى مسكره كده ولذيذه. فلو انت حابه تخففي السكر بتاعها شويه تقدري تخففي السكر بتاعها حبه وتحطي كوبايه الا ربع من السكر. شايفين الكيكه من جوه خطيره خطيره خطيره. وكده خلاص يا حلوين، الفيديو بتاعنا النهارده ووصفتنا النهارده تكون خلصت. ما تنسيش تعملي بقى متابعه للصفحه، ولو انت على اليوتيوب ما تنسيش تشتركي في القناه وتقولي لي رايك في التعليقات، عشان تعليقاتكم الجميله بتشجعني اعمل فيديوهات حلوه كتير. وانتظروا ان شاء الله الفيديوهات الجايه فيديوهات حلويات بقى ومخبوزات. احنا راكنين اليومين دول الاكل على جنب، احنا شغالين حلويات ومخبوزات. كده خلاص الفيديو بتاعنا يكون خلص. استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.